السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو جديد. اليوم كما كتشوفوا عندنا تكشيطة بالثوب ديال الثليجة. هاد التكشيطة هذه ديال واحد المتتبعة ديالنا كاينة في مدينة خريبكة، يعني تواصلت معنا في الواتساب، قالت لنا بغيت نخيط واحد التكشيطة وعندي الثوب. صيفطت لنا الثوب ديالها ودرنا لها هذا الموديل هذا. كيجي بالتعصاب، يعني مخدوم بالضفرات مضوبلين وبزواق المعلم ديال الماكينة، وكيجي بالضفرات مضوبلين وكيجي بها التعصاب هذا راه كيتخدم باليد، يعني هذا التعصاب كله هذا راه كيتخدم باليد. الخدمة ديالها كتجي راقية ومتقونه. كما كتشوفوا الخدمة ديال النفس، الخدمة ديالها كتجي متقونه، خدمة فيها الخدمة ديال اليد وفيها الخدمة ديال الماكينة وفيها زواق المعلم ديال الماكينة. الثوب راه ديال الثليجه، الا كان عندك الثوب راه كتصيفطي لينا، ما كانش عندك الثوب حنا راه كنتكلفوا بالثوب وخياطه، والارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله، يعني ما عليك الا تواصلي معنا في الواتساب. الا كان عندك الثوب راه كتصيفطي لينا، ما كانش عندك الثوب حنا راه كنتكلفوا بالثوب وخياطه. كما كتشوفوا الخدمة ديالها راه كتجي راقية. القفطان التحتاني راه درنا ليه الثوب ديال الكريب كيجي راقي. كما كتشوفوا الخدمة ديالها تكشيطه يعني ديال النفس راقية، مخدومة بالصم والحرير وبزواق المعلم ديال الماكينة، ومخدومه بالتعصاب بالليل، يعني الخدمة ديالها كتجي راقية. كما كتشوفوا الخدمة ديالها يعني كتجي بالضفرات. الى عجبك هذا الموديل هذا راه كتسكرينيه، صيفط لنا في الواتساب وكنقول لك الثمن ديالو بشحال كيطلع بثوب وخياطه. الارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. كما كتشوفوا الخدمة ديالها راقية ورائعة، تكشيطه بالثوب ديال الثليجه. كما كتشوفوا الخدمة ديالها هنا راه عندها الفتاحي في الجناب، كيجيو عندها الفتاحي كيجيو فيهم تما العقاد. بغيتي ما ديريش فتاحي راه كنديروها دايرة، يعني على حسب الذوق ديالك، اللي بغيتيها مسدودة بغيتيها دايرة. هذا راه كيجيو يعني الفوقاني يعني مشروك مع التحتاني باش كيجي على الشكل بالعقيدات، كيجيو مضوبلين. التحتاني تا هو راه خدمناه بالضفرات مضوبلين، والفوقاني بالضفرات مضوبلين ومخدومين بالتعصاب بزواق المعلم ديال الماكينة. الى عجبك هذا الموديل هذا راه كتسكرينيه وصيفط لينا في الواتساب وكنقول لك الثمن ديالو بشحال كيطلع بثوب وخياطه. الارسال داخل وخارج المغرب، فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. بالنسبة للطريقة ديال التعامل، يعني راه كتواصلي معنا في الواتساب، كتقولي لنا مثلا بغيت هذا الموديل هذا، الا كان عندك الثوب راه كتصيفط لينا، ما كانش عندك الثوب راه كنتفاهموا على ثوب وخياطه. بالنسبة للثمن يعني راه كتصيفط ليا النص ديال المبلغ اللي كنتفاهموا عليه، وكنخدم لك البياسه. ملي كتسالي كنصورها بحال ما كتشوفيها طالعه، كتكملي ليا الباقي عاد كنرسلها لك. يعني هاد الطريقة راه كنتعاملوا مع جميع ال clients، سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب. كما كتشوفوا الخدمة ديالها راه كتجي راقية ورائعة. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله، يعني ما عليكم غير تواصلوا معنا في الواتساب. كنتمنى ان شاء الله الفيديو كنا الاعجاب ديالكم. ما تنسوش تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك والواتساب، وما تنسوش تضغطوا على زر الاعجاب كتشجيعا لنا باش نبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم الجديد اللي كنخدموا في المحل كنشاركوا معكم. ما تنسوش كذلك خليو لنا تعليق، اعطيونا الاراء ديالكم يعني في هاد التكشيطه يعني كيف طلعات. شكرا لكم على المتابعة والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.